السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الكوتش أمال الديب، موظفة بقطاع التربية الوطنية والتعليم الأولي والرياضة، ورائدة من رواد الجامعة الشعبية المغربية. اليوم بغيت ندير واحد التقديم أو واحد التعريف بالمؤسسة، بالجمعية. هي مؤسسة تعليمية غير نظامية، هي حرة ومواطنة، مستوحاة من تجارب جامعية متعددة كالجامعة الشعبية الدنماركية والبريطانية والفرنسية. هي مبادرة مدنية انطلقت سنة 2018 واستمرت إلى الآن تحت شعار الحق في المعرفة للجميع وبالمجان، حق من حقوق الإنسان. ارتبط النجاح ديال هذه المبادرة بروح الديمقراطية الحية، بعيد عن الصراعات بين الأفكار السطحية، فهي مفتوحة للجميع، لجميع الشرائح الاجتماعية من جميع الخلفيات والمرجعيات والثقافات، ولا ننسى ذوي القدرات الخاصة. كتطمح إلى التوعية المجتمعية لجميع فئات المجتمع. كنلقاو شباب، نساء، طلاب، باحثين، فاعلين جمعويين، أطر تربوية وإدارية، متقاعدين، مستخدمين، مهنيي القطاع العام والخاص، عمال، فلاحين، منتخبين، فاعلين سياسيين، نقابيين، وكل هذا ولكل هذه الفئات بالمجان. كذلك كتطمح هذه الجامعة الشعبية المغربية إلى إعطاء الحق في التعليم مدى الحياة والمساواة في التعليم. السؤال اللي غادي تطرحوه: شكون اللي كيأطر هاد الطلبة وهاد الطالبات؟ جواب: كيتم تأطير هاد الطلبة المسجلين بالجامعة الشعبية المغربية من طرف ثلة من الأساتذة الجامعيين والباحثين في مختلف المجالات والمتخصصين في هذه المجالات. تقولوا لي شنو الهدف من هذا المشروع المواطن؟ الهدف ديالو نقدروا نقولوا بان الجامعة الشعبية عندها رسالة نبيلة كتهدف من خلالها الى تقريب التعليم والتربية والتكوين الى كل الفئات والشرائح والطبقات الاجتماعية من مواطنين ومواطنات. الكل ممكن انه يتعلم، الكل ممكن انه يقرا، يعني الحق في المعرفة للجميع. بالنسبة كيفاش نتلقاو الدروس، غيكون عندكم تساؤل كيفاش نقدروا نحضروا هاد الدروس. هاد الدروس كيداروا في يعني اما تكوينات، اما دروس، اما ندوات. كيداروا بالنسبة للمكناس كيتعملوا في القاعة ديال المؤسسات Label Excellence الخصوصية الشريكة لهذه الجامعه. كذلك كيداروا مناظرات، كيديروا ندوات ودورات شهرية او فصليه او لا اسبوعية. يمكن انكم تربطوا الاتصال بالدكتور مصطفى مريزق باش تضموا المجموعة ديال الجامعة الشعبيه، ومن ثم غادي يبقاو تعرفوا فوقاش تيكونوا الدورات، فوقاش كيكونوا الندوات، وغيتم الاخبار ديالكم بكل صغيرة وكبيره تخص الجامعة. مرحبا بكم في الجامعة الشعبية المغربيه، الجامعة الشعبية فخر الانتماء. مع السلامة.